السلام عليكم الشباب. اتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال وان الدراسه على ما يرام. اذا اليوم غادي نحاولوا نكملوا الدرس ديال الضرر او ثنائي القطب ار سي، وغادي نشوفوا في هذه الحاله الشحن ديال المكتف او الشارجمون دان كومبونساتور بار واحد الجينيراتور دو كورون. كيكون عندي واحد المولد ولكن كيعطينا واحد المولد ديال التيار ماشي ديال التوتر. اذا جينيراتور دو كورون الميزه اللي عنده هو انه كيعطينا واحد الكورون الكتريك اللي هو ثابت، عنده قيمه ثابته. اذا غادي نشوفوا شنو هما العلاقات اللي غادي نستعملوا في هذه لابارتي من الدرس، وشنو هما لي كور وشنو هو الاناليز ديالهم باش نقدروا نخرجوا. والهدف من هذا التمرين كله هو نلقاو لا كاباسيتي ديال الدرس كله، بلوتو هو نلقاو لا كاباسيتي سي ديال المكتف. اذا غادي نخليكم معنا، غادي نشوفوا هاد لابارتي هادي. بالنسبه لفاش يكون عندي ايزولو، قلنا عنده قيمه اللي هي ثابته، شده التيار ثابته، وعندي واحد الكوندونساتور بغينا نديرو ليه لا شارج الشحن. اذا في هذه الحاله خصني نتذكر واحد العلاقه اللي خصني نعقل عليها، هي ان دائما اي زيرو هي الشحنه كيو على المده الزمنيه تي. شدة التيار هي الشحنة على المدة الزمنية. سولا فو دير اشنو هي شدة التيار؟ هي لا كونتيتي الشحنة اللي كدوز خلال واحد المدة زمنية. مثلا تنقول لك بأنه مثلا خلال ثانية لقينا الشحنة ديالنا هي مثلا 5 كولوم، فإن إي زيرو غادي تكون هي 5 مقسوم على 1/8 هي 5 أمبير. الوحدة ديال إي صفر هي الأمبير. إذا إي صفر كالعادة هي شدة التيار الوحدة ديالها دائما هي الأمبير، نقولوا عليها مزيان. كيو هي الشحنة، الوحدة ديالها هي الكولوم، و تي هي المدة هي السكوند. إذا تي هي المدة الزمنية بالسكوند. إذا إي هي لانتونسيتي دو كورون، إي صفر هي لانتونسيتي دو كورون، en ampères. Q هي la charge en coulomb, et هي la durée en secondes. فوالا دونك هاد العلاقة خصنا نعقلو عليها مزيان، وأن إي صفر كتساوي كيو على تي. مزيان. إذا نحاولو نلقاو العلاقة ما بين التوتر ديال المكتف وشدة التيار. إذا أول حاجة خصني نعقل عليها نعرفها مزيان هو أن في الكونفونسيون ديال أول حاجة خصني نعرفها هو أن في التونسيون أو في الكونفونسيون في الاصطلاح ديال المستقبل في الكلاسيتور دائما التيار والتوتر كيكون في الأحيان متعاكسا. إذا هذا المكتف هو عبارة عن مستقبل، récepteur. هو عبارة عن مستقبل. في الاصطلاح ديال المستقبل دائما التوتر والتيار تيكونوا في الأحيان متعاكسين. فوالا يو سي التوتر بين الرابطين المكتف يو سي دائما تيكونوا في الأحيان متعاكسين. إذا شنو هي العلاقة ما بين يو سي وما بين إي صفر؟ هي اللي شنقولو دابا. ديجا اون سي كو نعلم أن باش تنعرفو أن كيو الشحنة دائما في لابارتي الأولى اللي قلنا، وأن الشحنة هي السعة التوتر بين الرابطين المكتف.
إذا كيو كتساوي سي فوا يو سي. العلاقة ما بيناتهم هي هادي، أن كيو كتساوي سي فوا يو سي. مزيان. إذا ندوز لا بارتي هنا. إذا شنو هي العلاقة ما بين إي صفر وما بين كيو؟ ديجا أون سي كو إي زيرو إيكال كيو سور تي. نعوض. On remplace إلى عوضنا إي صفر أو كيو بلوتو بالقيمة ديالها. شنو هي كيو؟ كيو هي سي فوا يو سي ديفيزي بار تي. فوالا دونك هذه هي العلاقة اللي غادي تولي عندنا. إذا شنو هي إي فوا تي صفر إي صفر فوا تي؟ دونك من هنا إي صفر أبخي بالتالي إي صفر شنو هي؟ إي صفر فوا تي إيكال سي فوا يو سي. ومنه فإن شنو هي يو سي؟ يو سي اللي حيدنا سي ناقص مع تعطيني إي زيرو سور سي فوا تي. دونك يو سي إيكال إي زيرو على سي فوا تي. فوالا دونك هذه هي العلاقة ما بين يو سي وما بين تي وما بين إي صفر بلوتو. إذا يو سي كتساوي إي صفر على سي فوا تي، بحيث أن إي صفر سور سي هي المعامل الموجه للمنحنى يو سي en fonction de t. لاحظتوا مزيان بأن هذا المنحنى اللي عندي هنا هو عبارة عن دالة خطية. سافودير اش؟ سافودير أن يو سي هذه المعادلة أو الفونكسيون يو سي هي اش؟ هي واحد العدد غنسميه ام فوا تي. بحال عندي واحد الدالة خطية تمر نقسم عليها. الدالة الخطية في الماط هي اش؟ هي اف دو اكس كتساوي ا فوا اكس. دونك الرسم ديالها تيكون كالتالي. الدالة الخطية اف دو اكس كتساوي ا اكس هي الرسم ديالها كالتالي، وهو عبارة عن مستقيم يمر من اصل المعلم، بحيث ان المعامل الموجه ديالو هو العدد ا هو المعامل الموجه الكوفيسيون ديريكتور. المعامل الموجه لو كوفيسيون ديريكتور. لو كوفيسيون دونك اي صفر سور سي هو لو كوفيسيون باش تاخدو الترجمه ديالكم. لو كوفيسيون ديريكتور ديالاش ديال يو سي اون فونكسيون ديالاش ديال تي. اذا كما قلت لكم بان اف دو اكس ايكال ا اكس هو المعامل الموجه ديال المنحنى اللي تيكون عباره عن داله خطيه. دونك سي لا ميم شوز بالنسبه لهنا. هنا غادي نرسم يو سي اون فونكسيون ديال تي. يو سي اون فونكسيون ديال تي غادي يعطيني عباره عن داله خطيه تمر من اصل المعلم. شنو هو المعلم الموجه ديالها؟ رسمنا لا فونكسيون اف بدلاله اش اكس. هنا رسمنا يو سي بدلاله تي. العلاقه بيناتهم هي ان يو سي تساوي ام في تي. العلاقه بين هذه اف دي تساوي اف اكس. اذا هذا اللي كاين هنا مع بارابول هذا بيناتهم عدد، وهذا اللي كاين مع بارابول هذا بيناتهم واحد العدد. اذا ام دو تي او ام هو المعامل الموجه للمنحنى. اذا في هذه الحاله شنو هو ام؟ يو سي تساوي ام فوا تي. اذا ام ديالنا هو اي صفر على سي. اذا اي صفر على سي هو المعامل الموجه للمنحنى ديالنا. اذا كيفاش كيتحسب المعامل الموجه؟ بكل بساطه كناخذ جوج ديال النقط، نقطه هنا وكنشوف الاسقاط ديالها على المنحنى، وكندير هذه القيمه اللي عندي هنا نقسم على هذه القيمه اللي عندي هنا، نسميها لي اف واحد ونسميها لي اكس واحد. اذا ا اللي هو المعامل الموجه غادي يساوي اف واحد مقسوم على اكس واحد. سي لا ميم شوز بالنسبه لنا. غادي ناخذ واحد النقطه ونسقط على الالاتي ونسقط على افاصيل. اذا غادي يكون عندي هنا يو سي نسميها يو سي واحد وهنا اي واحد، بحيث ان اي صفر سور سي هي يو سي واحد على تي واحد.
دابا غادي نشوفوا مثال باش نحاولوا نرسخوا مزيان داكشي اللي شفنا، بان مثلا يشحن مكتب بواسطه مولد ديال التيار الكهربائي شدته ثابته بحيث ان اس صفر كتساوي 1 في 10 بويسونس موان 6 امبير 1 ميكرو امبير، يمثل المنحنى تغيرات التوتر يو سي بين مربطي المكتب بدلاله الزمن. Donc un condensateur de capacité C se charge par un générateur de courant, donne une intensité constante I صفر égale 1 microampère ولا 1 10 puissance moins 6 ampères. La courbe représente l'évolution de UC en fonction de temps. Voilà la courbe ديالنا UC en fonction de T وعندي الضرب. هذا المنحنى هذا كيعطيه ليا لوسيلوسكوب، هذاك الرسم ديال التذبذب. الاسئله تيقول مثلا بين في الدار كيفيه ربط كشف او رسم التذبذب لمعاينه التوتر يسبب المربط المكتف. كيقول لك مثلا دوني كومون اون بو مونتي مثلا هذاك لوسيلوسكوب pour tracer l'évolution de UC en fonction de T. اذا اش كندير؟ كنجي دائما نمرض عليكم كنرسم التوتر يسبب المربط المكتف عكس من حد التيار. علاش؟ لان في الكونفونسيون ديال الريسبتور دائما الكورون الكتريك ولا تونسيون الكتريك دائما تيكونوا في منحنى متعاكسين. دونك يو سي و اي صفر والتيار غادي يكون دائما في منحنى متعاكسين. اذا كنمشي لهاد التوتر اللي عندي هنا، اش كندير؟ كندير المدخل هنا ما يسمى بالمدخل إكغال لا فوا، وكندير هنا الهيكل كيتسمى المدخل والهيكل. Donc la voie, la masse. نقولوا مزيان كاين المدخل وكاين الهيكل. اذا هذه هو كيفيه رمز ربط كشف او رسم التذبذب. اذا باش نلقاو سي، دونك السؤال هو حدد او جد سعه المكتف سي trouver بس. اذا اش غادي ندير؟ بغيت نلقى سي غادي نجي ديريكتومون غادي نحاول نلقى ليكسبرسيون ما بين سي وما بين يو سي وما بين اي زيرو وما بين دي. اذا نحاول اول حاجه لدينا قلنا اش بي ايكال سي فوا يو سي، هذه اول حاجه. دونك هذه علاقه رقم واحد و et I0 égale Q T. Bon, هذه علاقة رقم جوج. نعوض واحد فين جوج، نعوض l'expression de Q في جوج باش غادي نلقى je remplace 1 فين dans 2. Je vais dire I0 égale Q, je n'ai que C fois QC divisé par T. Donc, on a I ou T fois I0 fois T égale C fois QC. Donc, il a que nous chez C. Allez, le maintenant I0 sur C fois T égale UC. Donc il a son impulsion en fonction de T. غادي نلقاو عندنا une droite qui passe par l'origine، واحد الداله اللي هي خطيه تمر من اصل المعلم، بحيث ان المعامل الموجه ديالها هو يصرف على C. دونك UC بدلاله T هي داله خطيه. Donc UC en fonction de est une droite qui passe par l'origine. هي دالة خطية تمر من أو دالة مستقيمة تمر من الأصل العام. دونك نحسب المعامل الموجه. إذا I0 sur C اللي هو المعامل الموجه باش نحسب ناخذ واحد النقطة ياك وتنقسم النقطة على الرسوب على الأفصول، ولا كناخذ جوج النقط اللي بغيت دائما، سواء كناخذ زيرو سواء كناخذ
بلوتو قبيله فاش كنشرح في الدرس ما اعتبرتش زيرو، دونك هي عندها البلوتو صفر وعندها الاوفسول صفر، اذا كندير ناقص صفر ناقص صفر مفيهاش مشكل. ولكن بالنسبه لهنا مثلا نقدر نخدم بهادي ونقدر نخدم اللي بغيت، دونك نجي هنا ناخذ جوج النقاط، مثلا ناخذ نقطه ناخذ هادي، شحال عندها في الرتب 1.0.5 واش عندها في الاوفسول 1، اذا غادي نجي ندير 0.5 على الاوفسول ديال 1 ونقص اللي بغيت. نقدر نقص هاد النقطه هادي اللي عندها الارتوب صفر وعندها الاوفسول صفر، ندير صفر ناقص صفر وتجيني سهله، هي 0.5 ديال 1 هي 0.5. اذا اي صفر على سي هي 0.5، ولا نقدر نبقى بطريقه اخرى، مثلا ندير اي صفر على سي هي ناخذ مثلا هاد النقطه الارتوب ديالها الاوفسول ديالها ندير 1 على جوج ندير ناقص ونجي النقطه الاخرى اللي عندها 0.5 وعندها 1 غندير 0.5 على 1 ندير الارتوب ناقص الارتوب على الاوفسول ناقص الاوفسول. دونك لوردوني موان لوردوني سور لابسيس موان لابسيس ايكال، الا حسبناها بعمليه حسابيه غنلقاو كذلك 0.5. دونك سيت اون دروات عندها نفس الموجب. اذا عندي اي صفر على سي 0.5 فوالا، دونك اي صفر على سي ايكال 0.5. اش كاين هنا؟ بغيت نلقى انا سي، دونك شنو هي؟ اي صفر ايكال 0.5 هو سي. اذا شنو هي سي؟ هي اي صفر مقسومه على 0.5 تساوي سي، تساوي شحال سي؟ هي 1 ميكرو فاراد، اذا هي 1 ميكرو امبير بلوتو، 1 ميكرو امبير ديفيزي بار 0.5. اذا فينالمون جو تروف سي إذا قسمت 1 ميكرو فاراد على 0.5 عطينا هي 2 ميكرو، ولكن الوحدة ديال السي هي فاراد. مفيهاش مشكل، دونك السي تساوي 2 ميكرو فاراد. سينو راه كنحول هادي يعني 1 فوا 10 بيسونس موان 6 بحال هادي موان 6 وكنقسمها على 0.5 غتعطينا هي 2 فوا 10 10 بيسونس موان 6 فاراد هي 2 ميكرو فاراد. فوالا دونك هذا هو، هذه هي الطريقة كيفاش كنحدد سعة المكتب في حالة إذا كان عندي واحد الجينيراتور دو كورون مولد ديال التيار. أتمنى أن تكون الحصة كانت مفيدة. أي استفسار أو أي كومنتير أو أي انتقاد فنزيد با دو بوزي فو كومنتير. السلام عليكم.